هذه طال عمرك صادفت بعض ما صادفت يوم العيد العصر، عيد رمضان. طيب. وعيد تعلمنا بالقصة، اللي عطنا القصة كاملة. اخاف ان بعض الناس. هذا طال عمرك انا جيت في احدى اعياد الاعوام الماضية. طيب. يعني لها فترة اكثر من 10 سنين او حول. قديم. ولا والله جيت طال عمرك 10 سنين. وقفت موتري عند في محلنا باخذ لي منها اغراض وانا في البر، القراين في البر. نعم. طال عمرك هو جيت عندها كالمحل سوبر ماركت سبيله، معي صبيان البل يقول خذوا اغراضكم نبى نحيل هاك السنة، نبى نروح عام 18 يوم الربيع، نبى نسند النجد الربيع. طيب. طيب. وروحنا ذاك المحل ناخذ منها اغراض، ويوم ان نزلنا من الموتر ولي والله هاك الثلاث ناجلات على حالهم بنات الحلال، اخذت لهن اغراض من الدكان وناجلات. ويوم ان صادفناهم مع الدرج قلت من العايدين يا الربع، الجين الانسان الجين لازم يعيدونها العرب. نعم. صدا ما رد اللي جواب على ما مشاهن، ولا والله فيه ناجل وراهن رجال ما حتى يعرفهن ولا يعرف ولا يدري وش يعني من هناك مع الباب الثاني من ولا يسمع الكلمة اللي قلتها ويشوفهن. قالبت هي هذا الشاعر فلان لو والله رزقتني الله بالقصيدة يبي يرد فيه سنتين ولا ثلاث الحين. دخلت انا بالدكان واخذت اغراضي والله لا ربعت الكلام هذا. ويوم اني طلعت عمرك طلعت من الدكان وشلت اغراض الصبي اخذ اغراضه وحاسبت انا على الدكان، رجعت للجيب ورسبت ولا والله يمشن مع الشارع. يوم ما جنتهن فيهن حرمة كبيرة، واحدة حرمة كبيرة قالت لي يا ولد هو انت فلان صدق؟ وقفت انا قلت نعم. وش يكد لك؟ قالت يكد لي القصيدة الفلانية، قصيدة من قصيدي انا. وش القصيدة؟ انا يا محمد كيف اسافر واخلي نوف، وانا كيف اعيش بديرة ما تعيش بها، قصيدتي اللي مشهورة ومعروف اكثر الناس يعرفونها عشان خبر. علمتها بنص القصيدة، قالت لا والله لي صحيح ان انت، لكن حنا نحسب انك يوم يوحي قصيدك انك مثل العود البالي ذابحك الهواء، وانت كبر البعير كاسر مرتبه الجيش. قلت العنبوت الحب ما هو فلح، الحب في القلوب. نعم. قلبي والله انه رايح نخربق ولا تشبرينه انه درايش ولا تجي منه تظهرين منك، لكن الجير ما فيه من الهواء الحب شيء. طيب. راحت في فالها بنت الحلال والله ما اجا غير هالكلام. ولا والله طرى لي طال عمرك المنظر زين واللبس زين والمنطق زين وانا شاعر. تراك اللي يطري لك كل شيء. ترى لي اللي يطري لي كل شيء. وقلبي اللي عصر عيد الفطر جض. الله هل جضت يتيم اللايع البين لاعه، توه صغير وللمشاكل تعرض، ما توفت قبل يكمل رضاعه، ميتم وغير يتم ما حالف حظ يبكي ويمسح دمعته في ذراعه. ميتم وغير يتم ما حالف حظ يبكي ويمسح دمعته في ذراعه، وتولت عوبا تكض الغضب كض توريه نظرة الجفا والقطاعه. من اللي عشف الاخرة ما له حظ حد بالظهور مضيعات الوداعه، حد بالظهور مضيعات الوداعه، وجدي وجود اللي بدا الرجم وانقض، ذكر عليها الرجم فرق الجماعة، عد مريح ومال منهم تهيض، يشعر بضيم ومتحن على الرباعه، وضام عدو له عليهم تغرض، ووحيد لمعة لو سراعه، وعض النقود من الزعل والغضب عض، ومن الجهايد غالي الروح باعه، ويا لجتي لجت قطيع تعرض، ملهب قيض ومبطين في ضياعه، وداجن على عد بعد وردهم فض، اللي معاطين التعاوى سباعه، وداجن ولاجن والضم شضه انشض، ومن الهابه نحرا للعاعه. عليك يا جنة وصيف يا غض خالطا به الجمال بدلعه، يا ابو جديل فوق ردفه ينقض يشبه حرير مسوقين البضاعة، شقرا على هاك الردايف اللي يقض يزداد به راعي قلب مولع ولعه، يزداد به قلب المولع ولعه. وسلامتك. سلمت.